ايه حياكم الله، السلام عليكم. خلينا نلقي شي وحدة طرية من هودي ونقشرها وناكلها. والله لو واحد يجيب المقص كان بالمقص احسن، بس كنا بالزمانات بايدنا، فبدنا نشيلها مثل ما كنا نشيلها. كنا نرعى البقر ونشيلها وهاي كنا ناكلها. هذه مش عم تعمل، ما زبطتش. هي معقولة تزبط. هاي كمان ما طقتش. إيه الله المستعان. تخمين كبرانين ها مش عم يزبط. نروح لعند الصغار. هاي قياسي، هاي طرية بس فيها شوك، كمان نعمل وتزبط معنا. اي ايوه انا هاي زبطت الحمد لله. هسه نقشرها هيك. ونقشرها من تاني ناحية هيك. ايوه انا ايوه انا امشي الحال. ما شاء الله. ما شاء الله.